خلينا نتفق ان الشيطان مهما اتكلم مش هتسمعه ومش هتسمع الملائكه. ودنك ما عندهاش خاصيه ان هي تسمع الموجات الصوتيه العاليه دي اللي هي الملائكه، ولا الموجات الصوتيه القليله دي اللي هي الشياطين، ومش هتشوفهم لان عينك ما عندهاش الخاصيه ان هي تشوف الطول الموجي العالي ده اللي هي الملائكه، ولا الطول الموجي القليل ده اللي هو الشياطين. امتى هتشوفهم؟ بعد وفاتك على طول. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. ساعتها هتشوفه. طب ازاي بقى اللي بيقولك انا جالي الهام واللي بيقولك انا الشيطان وسوس لي؟ وصلته ازاي؟ سمعهم ازاي مع ان ودنه غير مهيئه لان هي تسمع الموجات الصوتيه دي؟ وصلته ازاي؟ ايه وسيله الارسال يعني؟ يعني انت دلوقتي لما بتيجي تكلم حد، انت في موجات صوتيه بتطلع منك عن طريق وسيله الارسال، بتوصل له على شكل موجات صوتيه وبيستقبلها بوسيله الاستقبال. انا بسمع الشيطان ازاي وبسمع الملائكه ازاي ومفيش وسيله استقبال؟ يعني دلوقتي في موبايلين، انا عشان ابعت حاجه من الموبايل ده للموبايل ده لازم يبقى في برنامج مشترك، يعني زي البلوتوث بالظبط، لازم اكون مفعله كمان. طب ايه هي الوسيله اللي الشيطان بيبعت لنا بيها الوساوس؟ وايه هي الوسيله اللي الملائكه بتبعت لنا بيها الالهام؟ ايه هو البلوتوث في الوضع ده؟ قعدت ادور كتير لحد ما لقيت ايه في القران بتقول ثم لآتينهم من بين ايديهم ومن خلفهم. ده الشيطان. تمام كده، الشيطان بيتوعد البني ادم بيقول انا هاجي لهم من بين ايديهم ومن خلفهم. فاغلب المفسرين قال لك دي معناها من امامهم ومن خلفهم. تمام كده. فحيروني اكتر، انا عايز اعرف ايه وسيله الاستقبال والارسال اللي الشيطان بيبعت لنا عن طريقها. وانا لما بحتار في تفسير ايه او لما بلاقي المفسرين بيقولوا تفسير انا حاسس ان هو مش هو ده المعنى، بدور على نفس المعنى، نفس الآية، نفس الكلمة في أي آية تانية ربنا ذكرها، أشوف ذكرها بمعنى تاني إزاي، ذكرها في سياق تاني عامل إزاي. ممكن يكون هما تفسيرهم صح، ولكن أنا عايز أعرف ربنا ذكر ما بين أيدينا وما خلفنا دي أو ما بين أيديهم وما خلفهم في أي آية تانية بأنهي سياق تاني. لحد ما لقيت آيتين كمان. أول آية لما الكفار كانوا واقفين قدام بيت سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام مستنيينه يخرج، فربنا راح منزل الآية دي وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا. طب ما هيشوفوا عن يمينهم، لو معنى التفسير من امامهم ومن خلفهم، طب ما هيبصوا على يمينهم هيشوفوا سيدنا النبي. لحد ما لقيت ايه تانية لما سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام كان بيكلم سيدنا جبريل وكان بيقول له انت ليه ما بتكترش زياراتك، وسيدنا جبريل ساعتها ما عرفش يرد، وربنا نزل ايه ساعتها وما نتنزل الا بامر ربك له ما بين ايدينا وما خلفنا. فبرضه تحس التفسير اللي هو امامنا وخلفنا مش ماشي مع مش ماشي مع سياق المعنى ومش ماشي مع سياق الايه. يعني ربنا له ما امامنا وما خلفنا، يعني مالوش اللي على يمنا. لحد ما لقيت واحد قال تفسير غريب قوي ورهيب قوي في نفس الوقت، قال لك ما بين ايدينا وما خلفنا دي النفس، وقال ان النفس هي خارج الجسم ومحوطه الجسم على شكل دايره بس انت مش شايفها. وقال اللي اغرب من كده ان الافكار بتاعتك هي موجوده في مجال نفسك بس انت مش شايفها برضه. فانت الشيطان لما بيحب يوسوس لك بيجي يحط لك فكره في مجال نفسك، والملائكه كذلك لما بتحب تبعت لك فكره بتيجي تحط لك فكره في مجال نفسك، انت بتلقطها على شكل فكره مش صوت. طب ايه الاصوات اللي انا بسمعها دي؟ انت بتكلم نفسك حرفيا. طب هل ممكن ان انا امنع الشيطان من ان هو يبعت لي الرسائل بتاعته وان هو يوسوس لي؟ بان انت تقفل وسيله الاستقبال. انا في الموبايلين انا مش هعرف ابعت حاجه من الموبايل ده للموبايل ده الا لما يكون مفعل البلوتوث وقتها. لو مش مفعله مش هعرف ابعت حاجه، صح كده؟ انت اول ما بتخاف من غير الله، يعني عندك خوف مثلا من الحسد، من السحر، من شخص، من الشيطان، مش عارف من مين، خوف وخلاص، تمام كده. اول ما بتخاف من غير الله بيبدا عندك البلوتوث شغال تلقائي وانت مش واخد بالك. انت حاليا البلوتوث متفعل وفي وضع الاستقبال من الشيطان، وبيبدا يسترسل معاك من نفس الباب اللي انت فتحته. فتحت انهي باب؟ انا بخاف من الحسد، هيجي لك من نفس الباب. بتخاف مثلا من الوساوس في الحمام، هيجي لك من نفس الباب. انت واخد بالك؟ بخاف مش عارف لحسن حد يبص، هيجي لك من نفس الباب، يقعد يسترسل معاك في افكار. انت واخد بالك؟ يقعد يبعت لك، انت اللي فتحت الباب. اعمل ايه؟ انت الحل ان انت تقفل الخوف ده، ان انت تقفل البلوتوث ده. تمام؟ فالشيطان دايما عايزك تبقى خايف من اي حاجه، من اي حد. ليه؟ عشان يعرف يسترسل معاك وانت مش خايف، انت قافل وسيله الاستقبال، مش عارف يوصل لك. انت واخد بالك؟ هو مستنيك بس تخاف من اي حاجه، مستنيك تلقط بس. حتى ربنا في القران بيقول لنا انما ذلكم الشيطان يخوف اولياءه. عايزهم خايفين، عايزهم دايما مفعلين وسيله الاستقبال، يعرف يسترسل معاه، وبيسترسل معاك من نفس الباب اللي انت فتحته. انت اللي فتحت الباب ده. انا بخاف من الحسد مثلا، هيجي لك من نفس الباب، هيروشك. فانما ذلكم الشيطان يخوف اولياءه. فربنا قال لنا ايه؟ فلا تخافوهم وخافوني ان كنتم مؤمنين. حتى ربنا قال لنا في ايه تانية اتخشونهم فالله احق ان تخشوه. خايفين منهم هم؟ تحس ربنا بيعاقبك عشان بدات تخاف من غيره. انت واخد بالك؟ سابوا عليك، فاكر ان غيره بينفع وبيضر. طيب يبقى البلوتوث هنا او وسيله الاستقبال هنا هي النفس او مجال نفسك او مجال افكارك. امتى بيتفاعل مع الشيطان ويعرف يسترسل معاك؟ اول ما بتخاف من غير الله. امتى بيتفاعل مع الملائكه؟ اول عكسها تمام، اول ما يبقى عندك اطمئنان وسكينه وخوف من ربنا بس. واقول لك على حاجه بقى،
الخوف ده عمرك ما هتعرف تتخلص منه غير بالاستعانة بالله، مش هتعرف. اللي هي سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام قال لنا قولوا أذكار الصباح وقولوا أذكار المساء، هتجيب لك اطمئنان وسكينة، وهيبقى أنا مش خايف من حد، أنا معايا ربنا، خايف من مين؟ تمام. فجالك الاطمئنان. عارف زي ايه؟ ولله المثل الاعلى. يعني مثلا انت بتعدي من شارع معين، ولكن في الشارع ده في حد قوي بيضايقك، فانت بقيت بتخاف تعدي من الشارع. ولكن لو معاك اقوى واحد في العالم ماشي معاك، هتخاف من حد؟ هتخاف من حاجه؟ لا طبعا. صح كده؟ ده انت نسيته اصلا، مش في دماغك. فالنبي عليه الصلاه والسلام كان دايما بيتحصن. فهي اتقالت لنا على شكل اذكار الصباح والمساء، الاستعانه بالله، اداء الفرائض، وهكذا. الا بذكر الله تطمئن القلوب. تمام. هل في وسيله تانية؟ لا. اقول لك بقى على حاجه تانية. في ناس ربنا اللي مسلط عليهم الخوف، فوسيله الاستقبال عنده فالشيطان مزهقه. ركز كده في الايتين دول. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. عملوا أكبر الكبائر. تمام كده؟ طيب. فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. ركز في الجوع والخوف دي عشان هتتكرر معانا تاني. بما كانوا يصنعون. لما عملوا أكبر الكبائر ربنا سلط عليهم الجوع والخوف، وخلى الاستقبال عندهم شغال، ساب الشيطان عليهم، خلاهم يعدوا الشارع لوحدهم. وفي آية تانية، وركز في الآية دي قوي عشان في ناس كتير اتلخبطت في معنى الآية دي. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع. الجوع والخوف اللي اتذكرت في الآية اللي قبلها ده عقاب ربنا. تمام كده؟ نزله على مين؟ على حد عمل كبائر. صح كده؟ تمام. لحد آخر الآية. طيب الآية اللي بعدها بتقول إيه؟ الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. طيب ربنا وصف هنا البلاء ده بإيه؟ بإنه مصيبة. صح كده؟ اولا بلاء هي المعنى واضح، بس الشيطان عرف يحرفه. المهم، طيب ربنا هنا وصف البلاء بان هو مصيبه. تمام كده؟ طيب المصيبه دي اتذكرت امتى قبل كده في القران؟ وما اصابكم من مصيبه فبما كسبت ايديكم. اللي هو البلاء ده اللي هو الجوع والخوف ونقص من الاموال والانفس والثمرات. تمام كده؟ ربنا وقال لنا شكل العقاب اللي هنزله عليك هيبقى عامل ازاي لما انت بتعصي اوامري. وما اصابكم من مصيبه فبما كسبت ايديكم، بسبب ذنب انت عملته. إن كانوا أنفسهم يظلمون إن الله لا يظلم مثقال ذرة. أنهي ذنب اتكلمنا عنه قبل كده إن هي الكبائر. المهم، يعني مثلا حتى الناس اللي بتقول وسواس قهري، يعني ملازمه 24 ساعة. أنت عارف ده معناه إيه؟ إن الشيطان ملازمك 24 ساعة، ربنا سابه عليك. بص كده الآية دي. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين. ملازمه. اللي هيمشي عكس الذكر، عكس المنهج، هسلط عليه هسيبه عليه، هسيب الشيطان عليه. كنت احميك منه، هسيبه عليك. يقعد يوسوس لك ويحط لك افكار غريبه ومش عارف ايه، وممكن يوديك في داهيه. ده ربنا اللي مسلطه عليك. ليه؟ لان انت عملت حاجه عكس ذكر الله، عكس منهج الله. هوفر عليك كلام كتير. انت عملت حاجه من الكبائر ولسه بتعملها، لان انت لو كنت وقفتها كان زمان اترفع. لسه بتعملها لحد دلوقتي. طب لو خدت ادويه الدنيا كلها، لو رحت لشيوخ الدنيا كلها، لو رحت لكل الدجالين اللي في العالم، ما هيعرفوا يعملوا لك حاجه. ان يمسسك الله بضر فلا كاشف له الا هو. اللي نزل عليك البلاء هو الوحيد اللي هيعرف يشيله من عليك. طب اعمل ايه عشان اخلص منه؟ راجع الكبائر، شوف انت واقف في انهي واحد فيهم. تمام كده؟ انت ممكن تكون متجنب 99 ذنب من الكبائر مثلا، بس واقف واحد ولا كانك عامل اي حاجه. ربنا عايزك تتجنبهم كلهم. في قوانين محطوطه. الذنوب كلها معروفه بتاعت الكبائر. صح كده؟ العشب مش معروف، والشرك الاصغر مش معروف. تمام؟ انا اتكلمت عن الشرك الاصغر قبل كده. المهم، تستغفر ربنا كتير وتحاول تعمل اعمال صالحه كتير، هتلاقي السكينه بدات ترجع وبقى في راحه بال ومش عارف ايه. اعرف ان دي العلامه. ولا يبدلنهم من بعد خوفهم امنا. طب الشيطان اخره يعمل معاك ايه؟ يوسوس لك. اخره يحط لك بس افكار في مجال نفسك، انت بتلقطها على شكل فكره. طب الافكار دي عباره عن ايه؟ اي حاجه عكس كتاب الله، اي حاجه عكس منهج الله، اي ذنب بيخطر على بالك وما بيثبتش على واحد. يعني انت مش نافعه في دي، يجي لك على الذنب اللي بعده، مش نافعه دي، يجي لك على الذنب اللي بعده. طب ماذا لو نفس الذنب هو؟ دي وسوسه نفس. ربنا قال لك فالهمها فجورها وتقواها. طب هي عايزه ايه؟ هي عايزه الفجور. طب دي تخلص منها ازاي؟ بان انت تشغل نفسك. سيدنا علي رضي الله عنه قال نفسك ان لم تشغلها شغلتك. هي عايزه الفجور. صح كده؟ لو انت ما شغلتهاش بالتقوى هتشغلك بالفجور. لو انت ما شغلتهاش بالتفاؤل هتشغلك بالحزن. تشغلها زي مثلا الخمس صلوات. تمام كده؟ اذكار صبح واذكار الصباح واذكار المساء، مش عارف استغفار يوميا مثلا، قراءة قرآن يومي، بتشغلها بالتقوى. تمام كده؟ وكذلك في التفاؤل، هي بتحب الحزن وانت بتحب التفاؤل، او بتحب الفرح. صح كده؟ انت تشغل نفسك بالفرح. لو ما شغلتش نفسك بالفرح هتشغلك هي بالحزن. بس خدت بالك من حاجة؟ ربنا بيقول لك ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين. يعني انت عملت حاجة غلط
فسلطت عليك شيطان ملازمك، مش واخد بالك ان ده نفس السحر؟ الساحر بيسلط عليك جن يوسوس لك بحاجه معينه، مش شرط ذنب، تمام، المهم تبقى زعلان وخلاص، يخليك خايف مثلا، يقعد يحط لك افكار بالخوف عشان يعرف يسترسل معاك في اي وقت بعد كده، تحس ان ربنا اذن عليك بعقابه وهي اسبابه. الساحر مشي عكس كتاب الله، عكس منهج الله، فربنا غضب عليه ونزل عليه واذن عليه بعقابه وهي اسبابه. الساحر بقى يعمل ايه؟ بقى هو اللي بيحضر الجن بنفسه، الجن ملازمه 24 ساعه، هو بيتعاقب هو مش واخد باله. طب والتاني عمل ذنب من الكبائر، ربنا اذن عليه بعقاب وهي اسبابه، بعت حد للساحر مثلا اداله اسمك، بعت لك جن يلازمك، مين اللي ساب الجن عليك؟ تمام، وخد بالك الجن ده اهون عليه يموت ولا انه هو يسيبك، ولا انه هو يسيب الامر والاوردر اللي طلع له. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا. امتى؟ بما كانوا يكسبون. ده ظالم لنفسه وده ظالم لنفسه. ظلم النفس هنا اللي هو بيعمل اكبر الكبائر او بيعمل الكبائر. انت ظلمت نفسك وانت ظلمت نفسك، بسيبكوا على بعض وبسيب الشيطان عليك، ما هو ظالم نفسه الاخر، فتلاقيه برضه راح لساحر هو كمان عشان يحاول يبطل اللي عليه ومش عارف ايه، عمل ذنب من الكبائر تاني. شوف لو رحت لمين، مفيش غير حل واحد، تعمل عكس الكلام بالظبط. مش قالك ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطان؟ تبقى امشي على ذكر الله، هتلاقي الشيطان مشي. شوف ساحر ولا مش ساحر ولا ايا كان هيمشي، ما هو اللي اذن عليك بالعقاب، هتبقى في حمايه ربنا، ما حدش هيعرف يعمل لك حاجه، خلاص كده مش هيسيبوا عليك. الحل الوحيد راجع الكبائر بسرعه، واعرف ان هو هيترفع لوحده حرفيا. ان تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. ربنا بيقول في ايه واضحه جدا: وما ظلمناهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون. انا ما ظلمتش حد، ربنا بيقول انا ما بظلمش حد، اني حرمت الظلم على نفسي، بس في قوانين محطوطه وانا مش مخبيها عنك. تمام كده. قالك فاما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى، بالله وبرسله وبكتبه وهكذا والملائكه وكذا، ومشي على ذكر الله. طب ده هنعمل له ايه؟ اللي هو مش سمع الكلام فسنيسره لليسرى. شوف كل يسر بقى، كل حاجه تدخلك الجنه، كل حاجه تخليك سعيد في الدنيا ومرتاح البال. والتاني واما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى، ولو مكذب في ايه واحده، تمام كده، ولو عمل ذنب واحد بس من الكبائر، تمام كده، فسنيسره للعسر. حياته هتبقى متعثره وهتيسر لكل حاجه تدخله النار وحاجات زي كده. زي الساحر مثلا اللي افتكر ان هو جامد وبدا يحضر جن وما يعرفش ان هو بيتعاقب اصلا، هو فاكر ان هو كده اكتشف حاجه ما حدش يكتشف، هو بيتعاقب، ربنا اذن عليه بالعقاب وتهيأ اسباب. فسنيسره للعسر. فربنا بيقول لك انا ما ظلمتش حد، انا حاطط قانون، ان اخترت ده هيحصل لك كذا، وان اخترت ده هيحصل لك كذا. انا ظلمتك؟ انا قلت انا اجبرتك تختار ده؟ لا. انا هل برضو قال انا اجبرتك تختار ده؟ لا، ده انا بقول لك اوعى تختار ده، انا عايزك باختيارك انت تختار ده. تمام كده. فنفهم ايه من الكلام ده كله؟ 6 حاجات. رقم 1 انك ما تخافش الا من ربنا، وتحاول توصل للاطمئنان والسكينة، ومفيش غير حل واحد عشان توصل للمرحلة دي: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. مفيش غير ان انت تستعين بالله، هو الذي انزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا ايمانا مع ايمانهم. السكينة بتيجي من عند ربنا بس. حتى لما تيجي تتفكر في قصة سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام وهو في الغار مع سيدنا ابو بكر، سيدنا ابو بكر كان خايف، لو نظر احدهم تحت قدمه لرأى، هو خايف على سيدنا النبي بس خايف في اللحظة دي، هو كان خايف من غير الله. قال لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. سيدنا النبي كان مطمن، أنا معايا ربنا. تمام. سيدنا أبو بكر كان خايف. طب مين اللي نزل عليه السكينة؟ تمام، لازم شرط إن أنت ما تخافش إلا من ربنا بس. تمام كده. مين اللي نزل عليه السكينة؟ ربنا قال إيه في تكملة الآية؟ فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروه. السكينة نزلت على سيدنا النبي بس. تمام كده. إمتى؟ في قانون ربنا حطه، اللي يخاف من غيري مش هنزل له سكينة. اللي يخاف من اي حاجه عموما، حسد بقى مش عارف ايه ايا كان، اللي بيخاف منها هو مش بينطبق عليه قانون ان هو ينزل له السكينه. اللي بيخاف من ربنا بس بينطبق عليه القانون، بينزل له السكينه من عند ربنا. رقم 2 لازم تذاكر منهج الله كويس اللي هو القران، وتتجنب الكبائر تماما. يعني في ناس بتقول لي انا ما بعملش كبائر بس في عقاب، لا، انت بتعمل كبائر ولسه بتعملها لحد دلوقتي. تمام. الكبائر مش ان انت لو ما عملتش ذنب يبقى كده مش هينزل عليك عقاب، لا لا لا. الكبائر دي عباره عن لسته كده كبيره على فكره، مش صغيره، احنا احصينا منها عدد. تمام كده. لعل يكون هم دول بس مش اكتر من كده. طب لو انت تجنبت 99 وعملت واحد ولا كأنك عملت حاجه، ذنب واحد يدخلك النار اصلا منهم. تمام كده. طيب راجع نفسك. وفي ذنبين مش معروفين وتوهوني ما كنتش لاقيهم، اللي هو العجب والشرك الاصغر. الشرك الاصغر ده مش معروف نهائي، كله بيقول لك رياء وهو مش رياء بس. تمام كده. واتكلمت عنه قبل كده برضو. المهم لان كلام ربنا واضح في القران: وما اصابكم من مصيبه فبما كسبت ايديكم. عملت حاجه من الكبائر،
ليه من الكبائر؟ ليه هنا ما قلتش اي ذنب تاني؟ ليه؟ لان ربنا قال لك ان تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. لو انت اجتنبت الكبائر هسامحك على كل حاجه. فالذنوب حتى الصغيره ساعتها بتتمسح، تمام كده. فالمشكله في الكبائر. وسيدنا النبي قال نفس الكلام في حديث برضه صحيح. رقم 3، اذكار الصباح والمساء معانا، ما بنسيبهمش، مش خايفين من حد ومش خايفين من حاجه، بس بنستعين بالله، تمام كده. سيدنا النبي كان بيعمل كده، بنعمل زيه. تاني نقطه، اوعى تخاف من ذنب. ان خفت من ذنب انت فتحت باب للشيطان يعرف يسترسل معاك فيه، من نفس الباب اللي انت فتحته الشيطان هيدخل لك. انت اللي فعلت الاستقبال تاني. ما تخافش، انت بتستعين بالله مش عشان انا خايف، لا لا لا، عشان ربنا قال لي استعين بالله. رقم 4، الشيطان اخره يوسوس لك، ومش هيعرف يتواصل معاك الا لما انت تفعل وسيله الاستقبال اللي هي الخوف. الشيطان يخوف اولياءه، عايزهم دايما خايفين. ليه؟ عشان يعرف يسترسل معاهم، يتواصل معاهم، ويعرف ان انت خفت من اي حاجه، انت دلوقتي فتحت باب للشيطان يسترسل منه. بخاف من الحسد، هيجي لك من نفس الباب صدقني، وهيبدا يجيب لك افكار كتير عن الحسد لحد ما تتخلص من الخوف. ما انت وقفت الاستقبال، ولكن انت لسه الافكار عندك، لازم انت تطردها بقى، تمام كده. هتطردها ازاي؟ بالاستعانه بالله، اول نقطه. تاني نقطه، بان انت تذاكر منهج ربنا كويس، فتبقى عارف ايه الصح وايه الغلط. ومش اي فكره تجيلك تقعد تسترسل معاها، ومش اي فكره تجيلك تقولها، ومش اي حاجه في دماغك تقولها على طول. لازم تفكر الاول وتفلترها كده، الكلام ده صح ولا غلط. طب هو مش عارف يتواصل معاك، انت ما بتخافش، مش عارف يتواصل معاك، يعمل ايه؟ هيجيلك عن طريق حد مرعوب او خايف. عارفين ان الشيطان بدا ييأس منك طالما جالك من عن طريق من بعيد، اعرف مش قادر عليك. ربنا قال لك ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا. سيدنا ابو بكر رضي الله عنه كان خايف على سيدنا النبي قوي، فكان بيقول له لو حد بص تحت رجليه هيشوفنا، فمعنى كده ان هو خايف، صح كده؟ طيب سيدنا النبي قال له ايه؟ لا لا لا، فإذ قال لصاحبه لا تحزن ان الله معنا تذكروا اذا مسهم طائف من الشيطان. الشيطان مش عارف يجي لسيدنا النبي، طيب ما بيخافش، تمام كده. طب سيدنا ابو بكر في اللحظه دي خاف، وهو من المتقين، بس في اللحظه دي خاف. الشيطان عرف يسترسل معاه من نفس المكان، قال له ده بص لو حد بص تحت رجليه هيشوفنا. دي فكره شيطان، تمام كده. وصلها لسيدنا ابو بكر عن طريق بس انه فتح الباب في لحظه، بعتها له، هو مستنيك تفتح الباب ده في اي لحظه، واقف لك مستنيك. سيدنا النبي قال له ايه؟ لا لا لا، انا معايا ربنا، ما تخافش. تذكروا، عارف مين هو ربنا، وعارف هو منهج ربنا، عارف انه مش عارف هيجي عن طريق حد، تمام كده. لا لا لا، انا مذاكر منهج ربنا كويس. قال لك المتقين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. رقم 5، النفس حلها ان انت تشغلها. هي بتحب الفجور، انت المفروض تشغلها بالتقوى، تشغلها طول اليوم. يعني ال5 صلوات مثلا انت كده بتشغلها، طب بالسنه بتشغلها اكتر، طب بتزود اذكار بتشغلها اكتر واكتر، تمام كده. وكذلك السعاده وكذلك التفاؤل، النبي يحبك متفائل وربنا يحبك متفائل. 6، الوسواس القهري او السحر، ممكن يجي لك عن طريق سحر، ممكن ما يجيش عن طريق سحر، ممكن بامر تكون روح له. الوسواس القهري اللي هو 24 ساعه انت مش عارف تفكر اصلا، من كتر ما انت خايف مع كل كلمه، عمال بتسترسل مع كل فكره بتجيلك، انت مش قادر اصلا تسترسل مع الفكره دي ولا الفكره دي ولا الفكره دي، كل شويه يجيب لك افكار جديده، صح كده؟ طيب انت لازم تراجع الكبائر بسرعه، وصدقني ان وقفتهم كلهم هيترفع لوحده من غير ما تروح لاي حد، صدقني. مع الاستغفار، مع العمل الصالح، وهكذا. اي بلاء عموما، فقر بقى، جوع، ربنا قال لك الجوع والخوف، قال لك انواع البلاء، ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. مين؟ الذين إذا أصابتهم مصيبة، ربنا وصفها هنا بمصيبة لأن قال لك وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم بسبب ذنب أنت عملته، بس برضو بيقولوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ده خير إن شاء الله، خير، ده ربنا بيكفر لي ذنبي، أنت واخد بالك؟ المؤمنين فاهمين. في نقطتين مهمين جدا بقى، في اللي هي وساوس العقيدة، ودي مرعبة. عايزك تعرف نقطتين لو الوساوس دي عندك. الشيطان مثلا عنده 100 سلاح مثلا، اعرف ان هو جرب معاك ال99 ومش عارف، ما فاضلش غير سلاح واحد، وهو انه يدخلك يقول لك مين ربنا، مين اللي خلق ربنا، هو في جنه بجد، هو في قران بجد. اعرف ان انت هنا ده صريح الايمان، سيدنا النبي قال عليه انت كده ايمانك صحيح، انت كده ايمانك سليم، ولكن ما تسترسلش مع الافكار دي وما تخافش. الخوف ده انت اللي فتحت الباب للشيطان انه يجي يسترسل معاك منه. ايه السلاح الاخير بقى للشيطان؟ اعرف انه لو جالك انت ايمانك صحيح وكل حاجه، بل انت معدي ناس كتير قوي، بس خد بالك الذنب ده كفيل انه يدمر لك كل حاجه. الذنب ده اللي خرج ابليس نفسه من الجنه ومن رحمه ربنا، وهو العجب. يعني خلاص عدينا من وساوس العقيده، عرفت تعدي منها بفضل الله، بالاستعانه بالله تعدي من اي حاجه وتخلص من الخوف، تمام. بالاستعانه بالله تتخلص من الخوف وينزل لك الاطمئنان، وما تسترسلش مع الافكار دي ان جات لك، تمام. طب المفروض ان انت مذاكر منهج ربنا وعارف مين هو ربنا، ما تسترسلش مع الكلام ده. والعجب ده لا مش معروف، زي ما الشرك الاصغر مش معروف. العجب ده ان انت بتعمل طاعات كتير مثلا، وبتصلي كتير، وبتعمل اذكار كتير وكده، جالك عجب، فخور بقى وفرحان بعملك بقى، انا بصلي غير ما بيصليش، انا قايم بصلي بالليل وكله نايم. جات لك الحته دي، تمام. الحته دي لازم تتخلص منها، كله بفضل الله. عرفت ليه ربنا قالك ولولا اذ دخلت جنتك
قلت ما شاء الله لا قوة الا بالله. يعني ايه؟ يعني ده ربنا اللي شقلب كده، ربنا اللي شقلب الرزق والفضل ده والنعمة دي والعلم ده. حتى في حديث لسيدنا النبي عليه الصلاة والسلام قال لك فيما مع حديث فيما معناه البشر منازل عند ربنا، 4 منازل عند ربنا. أعلى منزلة من آتاه، مش من اكتسب، مش من اشتغل، آتاه الله علما ومالا، ربنا اللي اداله العلم ده. تمام، فانت هتفرح بايه؟ طب قلبك، انا عشان تتخلص من العجب ده، قلبك ده مش هو اللي مشغل جسمك كله؟ صح كده؟ ده عامل زي الموتور حرفيا، انت قلبك ده اللي مشغل جسمك كله. مين اللي مديك القلب ده وعمال شغال 24 ساعه؟ طيب فضل ربنا، يعني ربنا اللي اذن لي وسامح لي بكده، صح كده؟ ترمي الفضل على ربنا، كل حاجه بفضل الله. قالك بفضل الله فليفرحوا. تمام كده. في آية تانية إن الله لا يحب الفرحين. الفرحين هنا اللي بيفرحوا بالمعصية وبيفرحوا بالكبائر وبيفرحوا إن هم بيعصوا ربنا. تمام كده، حتى كان بيذكرها على قارون. تاني نقطة، ولكن قال لك بفضل الله فليفرحوا. افرحوا كل حاجة بس بفضل الله، ده بفضل الله وبكل يقين، ده ربنا ده بفضل ربنا، ربنا اللي عني، ربنا اللي أذن لي. شوف سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام من قمة التواضع، من قمة الفهم، لما يصحى الصبح بيدعي بيقول الدعوة دي: الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. ده كلام كبير قوي، ده هو اللي اذن لي ان انا اذكره، ده هو اللي هيئ الاسباب ان انا اذكره. اداني روحي تاني، روحك كانت مسحوبه ورجعت للجسم تاني، اداك فرصه تاني. تمام كده، انت كويس، انت وايمانك سليم وكل حاجه، ولكن بفضل الله. تمام كده. ودايما ندعي بالدعوه دي: اللهم انك سلطت علينا عدوا عليما بعيوبنا يرانا هو وقبيله من حيث لا نراهم، اللهم آيسه منا كما آيسته من رحمتك، وقنته منا كما قنته من عفوك، وباعد بيننا وبينه كما باعدت بينه وبين رحمتك وجنتك.